أهلا وسهلا فيكم، تحياتي لكم من قناتي هادي أيوب. أنا بكبر فيكم طبعا، مثل ما عم تشوفوا وصلنا لل500 ألف متابع، هيدا طبعا بفضلكم بمحبتكم. انتو بهالمحطة هيدي اللي فتحتها جديدة حيكون لكم وضع خاص، حاحكي معكم، وحيكون الفيديوهات اللي هون حتكون طبعا شوي أحسن من اللي عم بسهم بال reels أو بالفيديوهات القصيرة. حيكون الشرح شوي أحسن وأحسن يعني، وطبعا أسهل. كتار عم يسألوني هلأ بالنسبة لمعزوفة الزوري. طبعا أحبابنا ومتابعينا من المغرب والجزائر وهي المناطق هناك ما بيحبوا كتير الدبكة والقصص، بس طبعا أنا كمان عندي كتير متابعين من سوريا، من كل دول العالم، ما فينا ما نزعلهم. فهيدا الفيديو حتكون معزوفة كتير قصيرة، تكنيك هيك صغير ومش صعب للي بيحبوا معزوفة الزوري، وحاشرحها بطريقة كتير سهلة. بما انه ما عم فينا نشرح كتير على ال reels، عم يكون الفيديو بس دقيقة واحدة، يعني حيكون الفيديو شوي أطول. هون فينا نشرح أكتر، فيني فرجيكم أكتر. وطبعا اللي عم يشارك بالقناة هيدي حيكون عنده أفضلية أكتر إنه يشوف الشرح أكتر. فهلأ لعشاق الزوري اللي بدي إياه منكم نتعلم هاي المعزوفة الصغيرة، تكنيك هيك صغير. بدنا نروح على بيات اللا. بيات اللا طبعا من شرق ال C رقم 1. دايما بيات لا بتشرق C، وبنحط ايقاع زوري او ممكن لف سرعة 95 95، وبنعملها بهالطريقة. يلا اسمع كيف. طبعا بهي الطريقة مثل ما شفتوها كتير سهلة، فيك تعزفها يعني بالبيت، أو فيك تورجيها على أصحابك، أو فيك تعزفها كمان بالحفلة، يعني عشان فيك تبلش وراها طبعا الزوري. بس شوف هاي الطريقة. هول بالنسبة لعشاق الدبكة السورية والزوري. طبعا مثل ما قلت لكم حيكون عندكم الأفضلية للفيديو، حينزل عندكم بشكل عام، يعني إذا كان فيديو كتير طويل حتشوفوه أنتم قبل ما ينزل على القناة التيك توك والفيسبوك. تحياتي لكم، وشاركوا كلكم بهذا ال channel، حضل معكم دايما قد ما فيني يعني. تحياتي لكم، ويلا معكم.